please yao please ogitak rabdo ogitak assalamu alaikum wa alaikum salam wa barakatuh yao afuna in laje chudufne bati khairi bati jalala bati rahmata bati gatte khawli balle imori godu khaysa senu yana khaysa uba mudayana oso isisan khaysa tin uba min duai goda zikri goda salata ontus والله ربي سران كيبلو أصو إلمانا ما خدت بليسين إفهم جن خنافو ديفما أفون عن الله ديفما إسنين جن وبليان كاني وري هاسو أفانيتين إسمو فتشين اللي يوجرات وري لكفارا اللي لكفني مفتشين اللي يوجرات وري قرتي تبع في خبلا غيستي ستي مفتشين اللي يوجرات وري ني خبل ني أرسنا جنة اتيانة وادبن اللين ني إنارسنو جنة ني قمتشين جنة اتيانة دبن اللي يوم فتل اللي يوجرات social media رتلي عاسو خنجت اللي عاريل اللي يوجرات ولو ما قالتو هاسو نتي هاسو نتي مفتيس تبن مفتيس لكفات نيم مفتيس باتي خيري تكا جانا أنا فصون جنة سي فصون جنة ديفهم ربي تيجا أفونا الله ديفهم باتي خيري تكا أزدي ما ديفهم يقول إن جنة بودا ربي لين ديفهم نقول يا بوليان يو وري لفا رحمته ولين قول وري سمي رحمته سينقول أبدا يلا مريبه خان خنا بيني أحد يفهموا يقولوا يفهموا نقودا باتي خيري بقى جيس باتي خيري باتي الرجال تو باتي لا جيساني سنين جاو بليه كنيا كالي أرانتنا واه والله واه أمانتي تهنيا تنان بتشوف ديما ما تقول دعامي سيته خان جهاد الله سينا قرط دعينيه هدو حالا أمانتين تو اتخاذه افتخارنا أكبر وسو برنة برمسام بينه إيسر رجل رأرن وتدلوني بكتنا دلالو كابو ثاكجي مال سيته أو أمانتين تنتان سالبا رفته ستين فكاتين تان غرتة دنديسي سلاته دبدي فرار إفتي دنديسي سومنتي دبدي فرار إفتي بتي والله وبالله أكا إتجري أمانتي تنا فدر ما يقولوا منالو أندران واي جادا واي حديثاتو أكا فيلمي تلا تلقافا صدركا وامدالون كين درتيتو أرمو غرق قلبك أون دقي فدتين إجواتين تلتونيس لالي أمانتي تنا أكاتا إسين اتخاذه صلى الله عليه وسلم نبيين كينيا في صحابون نساء اتفيد اللالي إذا أمانتين تنبوتن أكتي دنتاد أبني برات التنية برا رفنو متيجي وبرد دوغا ربي ما إسنيز لا إسنيف غلطي دوغا ربي دبچو داف أمانتين إسلاما أمانتي أكا مالي غمالا چوتونو نغير جراچو ننجرتو غافا سنجرتو غافا رسول نفنسن يو إسلامو إتيس أبسو غوتا جادو غوت يو كافرتيس أبسو غوتا مسلمات تيچو نغينين جيرو غرتو كون أمنا سنا كسيتي غتاو دبني إجو دبني